بتعرف شو مشكلتهم النشواتية؟ انه بيجيبوا جحاش يمشوا لهم شغلهم. لكن معقول يفوت عبده على الحارة ويشحطك مثل الكديش لهون كأنه ما صار شيء. مين انت؟ عندي سؤال واحد، إذا لقيت عندك الجواب بجوز ما أقتلك. رح جاوبك على أي شيء بدك إياه، لأنه مو جاي على بالي موت اليوم. درية بعتت علينا الظل. مين هو الظل؟ عبدو، اجى الوقت اللي توفي بوعدك فيه. نورية جاي على البيت. مالي راجعة لأشفي غليلي منه.